بغيتيش ندير شكايه. شوفي، ما باغياش انا، حيت انت عارفه بناتك، هذا هو اللي فاقصني انا. انت عارفه بناتك، ويسرا هضرت معاك مني كانت معاك في الدار. دابا المهم واش ما بغيتينيش ندير الشكايه؟ دابا خلينا يسرا هضرت معاها، واش ما بغيتيش؟ علاش ما بغيتيش ندير الشكايه؟ خفتي من الحبس ديال بوكريشه ديال الراجل ديالي بين ولادي؟ وانت لا، قولي لي راجلك، راه حتى هو راجلي عادي يا سعاد. ماشي مشكل، انا راجلي او ولادي. انت شوفي، قبل ما تكوني انت راه راجلي، وانا عارفه هو راه عارفه اللي كتزطم عليه سعاد. هو انا اللي ما بغيتش، راكي عارفه كانت المرض، مرات تعذبت، فقست عليها، طلقت منه. راكي انت كنتي كتبعينا، راه باين شي هذا باش هو يعطيني العصا بولادي ويعذبني في حياتي بولادي ويعذبني انا في حياتي، ما ربغيش. وبناتي دابا ما كنطالب حتى شي حاجه، كنطالب غير بالخبرة ديالهم، نشوفهم كيفاش دايرين، واش كيولدتهم ولا لا. انت كتعرفي، انت عارفاهم. لا اختي، لا ما عارفاش، لا ما عارفاش. حكيت لك يسرا راه. لا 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 لا، الكلام. شفتك les vidéos يسرا مع باها، شحال من واحد شك، شحال من واحد شك. لا حرا، انا ما كنت كنشوف شي حوايج في الدار، وكانت قالت لي شي هضره، ومني قالتها ليا جيت انا كنوجهها، كنقول لها واش بصح بنيتي الله هادي، وكنزيرها، كتقول لي واش انت حمقى. كانت ديك الساعة عندها 15 سنه. قالت لها ماما راني انا ماشي كي البنات. قلت لها كيفاش ماشي كي البنات؟ ملي بقيت كندور فيها كتقول لي واش انت حمقى، ندمت لي قلتها لك. ماشي ما بغيناش نهضروا، عندنا توقيت معين، عندنا كنجري في واحد الحاجة زوينة ليسرى، بغينا نكملوها. ان شاء الله غنكملوا هاد الايام. غدا عندنا واحد اللقاء مهم رسمي، غادي نكملوا المسائل اليسرى، وحنا متفاهمين التوقيت بالضبط فوقاش غنخرجوا. عرفتي، التفاصيل نتاع التفاصيل نتاع التفاصيل غنهضروا فيها، ولكن خصنا نكملوا شي حويجات ضروريين لليسرى باش نحميوها نهائيا، حيت ما يمكنش نخرجوا في هاد الهيلاله ونزيدو نكملوا عليها، ما يمكنش. راه تشوهات ونزيدو حنايا نشوهو، راه ربي اللي عالم بينا. واخا كنبانو لكم هكا مهادئين وهذاك، ولكن راه حنا على اعصابنا وكنحاول. راه عقلي خصني، عقلي قريب ينفجر، خصني نفكر في كل تفصيل، في كل تفصيل، باش ما نضرش البنت، ما نضرش الاسره، ما نضرش، وكلشي كيتقلب عليا. امشي عدل يحتار عدوك فيك، امشوا زي الجزم في الدنيا لا تتضربوا بالصورة على دماغتكم في الاخرة. امشوا زي الجزم في الدنيا لا تتضربوا بالبلغه القديمة في الاخرة. انا بقول لكم اهو ايه دنيا.